Coucou البنات، ça va؟ كي بقيتو؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم نقدم معكم القريشلات او فقيقصات عاشوراء او قريقشات، كل واحد شنو كيقول لهم، بواحد الطريقة اللي سهلة والمقادير بسيطة وكيجيو روعه روعه البنات والبنه ما نقول لكمش. هادو كيتحضروا طول العام على العراضات، على المناسبات، كتحطوهم في ال goûter. المهم انهم صالحين طول العام. كما كتشوفوا نبداو المقادير. عندي هنا كاس ديال الجنجلان، عندي هنا كاس ديال عندي واحد المعلقة ديال النافع كبيرة، ومعلقة صغيرة ديال حبه الحلاوة، كاس ديال سنيده كما كتشوفوا. عندي هنا واحد القريصه ديال الملحة، المهم غير باش كيخرج لنا الذوق. عندي هنايا معلقه ديال الزبدة ديال الماكلة، ما تكونش ديال، من الاحسن تكون ديال الماكلة ما تكونش ديال الحلوة. هنا عندي جوج ديال ال vanille. ال vanille كيعطي واحد المذاق زوين البنات، كيغلب على داك النافع وداك حبه حلاوة، كيجي زوين. مي كيكون غالب كيجي زوين بزاف وكيجي بنين. كما كتشوفوا عندي هنايا خمارة ديال الحلوة، خمارة وحده. كما كتشوفوا كنحاول نساجم داكشي مع داك الزبيده اللي كنخلط داك المقادير مع بعضياتهم. بالنسبة للمقادير البنات راني غنكتبه لكم في صندوق الوصف. كما كتشوفوا كناخذوا هنايا واحد الكاس ديال الزيت، كاس ديال العنبه ديال الزيت، وكنخلطوا معاه حتى كاس ديال الماء، كاس الماء عادي ما سخون ما بارد من الروبيني. صافي كنساجموا البنات مع بعضياتهم، هادشي باش كيطلق في داك المية وداك الزيت كينسجم مع بعضياتهم مزيان هكا. وعاد كنزيدوا الدقيق. بالنسبة للبنات الدقيق اول حاجة خصو يكون مغربل، والكميه عندي هنا نص كيلو. ممكن انكم على حسب كيشرب ولا ما كيشربش ممكن تزيدوا هكا واحد المعلقة جوج، المهم كتبقى عينيكم ميزانكم. القوام ديالو خاصوش يكون جاري وما خاصوش يكون قاصح بزاف، عاوتاني ما يبقاش يتلورا لينا. كما كتشوفوا كنبقى نجمع هكا. منين جمعت العجينة ديالي هانتوما كما كتشوفوا كتجي هكا ما قاصحة ما رطبه، كتجي هي هذيك. المهم نتوما ديروا نص كيلو عينكم ميزانكم. صافي البنات كنحاول انني ندير نقسمها على جوج. كما كتشوفوا كناخذ الكريصه الاولى كنديرها انا بهذه الطريقة، كتجيني سهلة بزاف باش ما كنبقاش ساعة ساعة كناخذ واحد الشريط وعاد كنبقى نلويه، كتجي هذه الطريقة سهلة. كناخذ واحد الكريصه كنقرصها هكا مزيان حتى تتقرص معايا، كتكون شوية رقيقه وصافي كنقطعها اشريطه. هانتوما تشوفوا معايا دابا. وقبل البنات ما ننسى، حاولوا عافاكم ديروا واحد ال commentaire وديروا واحد ال j'aime عافاكم باش تطلع الوصفة، كتطلع للبنات الاخرين حتى هما يستافدوا. كما كتشوفوا كناخذوا هكا كنقطعوا بحال هاد الطريقة هادي اشريطه هكا. صافي كنحطوهم في الطبسيل ديالنا وكنبقاو ناخذوا شريط بشريط وحنايا كنصوبوا، ولا جانا شي شريط غلط كنقسموه على جوج. هانتوما كما كتشوفوا معايا دابا هكا كنبقى نرولي هكا بحال اللي كندير واحد ال boudin. انا هاد الشريط البنات راه جاني غليظ بزاف وقسمته على جوج باش نقدر نتحكم فيه. هنا البنات كناخذ الطبسي ديال الفران كندير عليه ورق الطبخ وصافي، وكناخذ وكنبقى نقطع. باش كنقطع ما كنقطعش بالموس لان الموس كيعذب، خاصو يكون ماضي مزيان وكتبقى العجينه ما كتقطعش مزيان. mais نتوما كيبقى لكم الاختيار. انا كنقطع هنايا بالمقص، كتجيني عملي وكيجيني ساهل، وكنقطع في نيشان في الطبسي اللي يدخل الفران نيشان. ولا جاكم البنات غليظ صافي كتوليو عاوتاني تروليوه وكتبقاو تقطعوه هكا. انا قطعته بهذه الطريقة على شكل مائل، ميلت العجينة ديالي. بغيتو تقطعوه على شكل كيجي بحال كويورات، ما كتميلوش المقص ديالكم، يديكم ما كتميلوهاش، كتجي نيشان، كتقطعوه هكا نيشان. المهم جميع الحالات كيجي زوين وبنين. اهم هي العجينة بالمقادير ديالها. صافي البنات كما كتشوفوا غنبقى نستمر انا بهذه الطريقة هذه حتى تنكمل. الاهم حاجة هو تخليو شوية د الفراغات لان راه كيتنفخ باش ما يجيكمش ملاصق مع بعضياتكم ومن بعضياتهم. ومنين تشوفوا شي حبات ملاصقين حاولوا انكم تفرقوها. كما كتشوفوا بالنسبة للفران كيكون مشعول وكيطيب على نار مهيله، نار مهيله، ما طيبوش على نار مجهده باش ما يتحرق ليكمش. وكطيبوه الفوق وعاد كترجعوه عاوتاني لتحت. صافي كما كتشوفوا البنات انا دابا ساليت ندخلو الفران يطيب ليا. ومنين كيطيب وكنحس بان الفقيقصات ديالي يبسوا، كنبقى نحركهم باش هكاك مرة كندير فيه يدي او بمعلقه خشبيه كنبقى نحركو هكا. هانتوما كما تشوفوا معايا بهذه الطريقة هذه، وهو كيتحمر، كيبقى يتقلب وهو كيتحمر، حنا كنحركوه وهو كيتحمر حتى تيوجد لينا، كنحسوا بانه تحمر وتسالى عاد كنخرجوه. كما كتشوفوا البنات من بعد ما تحمر ليا الفقاص ديالي كيجي زوين بزاف ورائع. وهانتوما كما كتشوفوا ما خليتوش يتحمر بزاف وما حرقتوش وتخليتو يتحمر بزاف وما خليتوش بيض. كما كتشوفوا كيجي محمر زوين هكا وطايب على حقه وطريقه، وكيجي بنين بزاف، وكتجي الوصفة زوينة. وشنو نقول لكم، هاد الوصفة البنات راه صالحه العام كامل، راه كنحطوه في الدار ديالنا لا جا شي حد، عندنا شي عراضه، عندنا شي عرس، كلها كيتقدم هاد الفقاس هذا الصراحة اللي زوين بزاف. وكنتمنى تعجبكم الوصفة وتابوناو معنا في القناة وتدعموا لنا القناة، وشكرا على المتابعة ديالكم.